الكلمات ما حدش كاتبها لنا، هي الكلمات احنا وارثينها كده وراثه، سلاله كده وارثينها كده زي ما هي، ولا ورقه ولا نوته ولا قلم ولا حاجه. وحتى الموسيقى بتاعتها ما فيش نوته موسيقيه ولا حاجه. عارفاه مش زي ما الناس بتقول خالص. لا، ده حاجه يعني روحانيه، يعني لمسه ارضيه مش عارف ايه، لا زي شوف كانك في الديسكو. انت كانك في الديسكو بالظبط، انت بتطلع طاقه عندك سلبيه، وانت وهم بيرقصوا نفس الحكايه كده.